احسن حاجة علاش انا كاع بدينا، فهمتي؟ يعني شعور زوين بطبيعة الحال، كتشوف باللي راه ديك الخدمة ديالك كترجع لك بشي حاجه، ماشي كتخدم فابور ولا تخدم بوالو، ما يعني خدام وهكا يعني، وتتزيد الثقة ديالك لهذا ال business، تقول مع راسك راه من هنا لقدام راه نقدر ندير كثار وكثار، يعني نقدر نكلوزي 20، 100. ال community ديالنا ديال راس الخيط صراحة تلقى كلشي واجد، ال meetings كاينين، الدراري في الشاط، كلشي قدامك، يعني فاش تجلس تلقى راسك ما تضيعش بعد الوقت، وكتبقى غادي كل نهار كاين progress، يعني ما كتلفش. كنت في ال dropshipping كانت عندي idée ديال Shopify وكذا، ولكن فليبا لا، ما صراحة ما عمرها طاحت لي هذه الفكرة ديال ان نفليبي les stocks، يعني هذه l'idée هذه صراحة اول مرة نكتشفها مع راس الخيط، صراحة حاجة زوينه. حاليا انا déjà وجدت واحد store ثاني، يعني باش نشوف شحال ديال الوقت exactement ياخذ ليا، يعني comme test عاوتاني، second test ديالي عاوتاني. موراها علاش لا ندير كل شهر ولا كل شهرين واحد خمسة أربعة ديال les stores نحاول نفليبيهم ونبقى غادي هكا تنحاول ندوبليكي les choses. الفرق اللي نقول لك هو l'idée ديال ال business ما كانتش عندي في الاول، كنت نقول مع راسي كيفاش الواحد يقدر يدير business ديال راسو، كيفاش يديروا له هاد الناس. mais فاش تشوف بحال هاد الحوايج الصغيورين ديال مثلا تفليبي store تقدر دير منه business، يعني تخدم معاك بنادم وشحال حاجة مازال قدام تقدر ديرها. هاد الحوايج هادو تيبيلديو الشخصية ديالك من هنا لقدام، يعني تشوف راسك بلي راه تقدر دير فيها business وتزيد لقدام. راس الخيط سميتو راه تيعطيك الراس ديال الخيط اللي تقدر تكمل به حوايج وحوايج اخرين. هادشي اللي عطاني انايا حاليا. كانت عندي واحد شوية ديال ال basique في Shopify، mais فاش دخلنا ال community ديال راس الخيط لقيت راسي ما عارف والو، زدت عرفت بزاف د الحوايج. يعني راس الخيط اسم على مسمى وصافي.